واحد من اكتر الالغاز الاقتصاديه المحيره في الست شهور اللي فاتوا. سؤال جمهور كينج الناس كينج العالم: لماذا لم تتاثر عملات دول الخليج بالحرب على ايران؟ على الرغم ان دول الخليج كل يوم بتنضرب وفي نفس الوقت جنب الحرب، يعني السياحه واقفه والبترول واقف وكل حاجه واقفه، ومع ذلك عملات العالم كله بتتاثر ما عدا عملات دول الخليج. ليه؟ جيم جواب. علشان نجاوب على السؤال ده لازم اكون متاكد 100% ان انت لا واكل لا طشه ولا ملوخيه ولا الكلام ده، الحاجات دي بتاكل الدماغ. وانا غايب عنكم بقالي 3 شهور، فلربما بدات تنسحب لديكم بعض السحالي الفكريه ممن يسمون نفسهم صناع محتوى. الفيديو ده هتخرج منه قسما بالله العظيم بروفيسور اقتصاد تحط صوابعك الاثنين في عين اي حد عايز يبرر لك الاخطاء والكوارث الاقتصاديه اللي العالم كله ماشي فيها. ركز، لان انا هشرح لك بالورقه والقلم يعني ايه تثبيت، ويعني ايه تعويم، ويعني ايه تضخم، ويعني ايه انكماش وبلاوي سودة. صح يلا، فوق من الغيبوبه. علشان نجاوب على هذا السؤال الخطير جدا لازم الكينج يمسك الورقه والقلم. معلش، دلوقتي هناخد مثال السعوديه وهنعمم السعوديه على كل دول الخليج، يعني ما يقال عن السعوديه يتقال على كل دول الخليج. حلو. الدول اللي في العالم يا اخوانا عندهم طريقتين اتنين لتحديد قيمه الصرف قصاد الدولار، اللي هو عملتهم بتساوي قد ايه من الدولار. اما طريقه اسمها تثبيت سعر العمله او تثبيت قيمه الصرف يعني، والحاجه الثانيه تعويم سعر الصرف. معظم دول العالم شغاله بالتعويم وهنشرحه بعد قليل. السعوديه ودول الخليج شغالين بالتثبيت، اسمه تثبيت سعر الصرف او ربط العمله المحليه بالدولار. يعني ايه يا كينج الكلام ده؟ الكلام ده بلعبك يا كينج، بعد اذنك يا كينج فككهن، انت اللي بتفكك لنا كل الاسرار يا كينج. بالراحه. التثبيت يعني ايه التثبيت؟ يعني البنك المركزي السعودي، البنك المركزي السعودي يتدخل لحمايه قيمه عملته من الانهيار. ازاي؟ دلوقتي انا عندي معطيين اتنين، عندي الريال السعودي وعندي الدولار الامريكي. صح؟ صح يا كينج. كيف تحدد قيمة صرف الريال السعودي أمام الدولار الأمريكي؟ عن طريق المضاربات في البورصة بقى وعلى المواقع وهتجيب بكام واشتري بكام وعايز نفط تبدل مش عارف إيه، كل ده اللي بيحدد قيمة الريال. فلو اتساب موضوع الريال السعودي للعرض والطلب زي بقية دول العالم غلط، لأن الريال السعودي معلهوش طلب كتير فسعره يتهاوى، فيقوم البنك المركزي السعودي يتدخل لحماية قيمة عملته من الانهيار. ازاي يا كينج؟ ركز. عندنا معطيين يبقى عندنا احتمالين. الاحتمال الاولاني يكون موجود في السوق السعودي ريال كتير ودولار قليل. المعادلة اللي قدامك دي حسب قانون العرض والطلب، ريال كتير قوي ودولار قليل، اما تيجي تحطهم قصاد بعض حسب قانون العرض والطلب يا كينج يبقى الدولار سعره هيزيد قوي والريال سعره هيقل قوي. صح؟ ما ينفعش بقى، لازم الدولة السعودية تحافظ على سعر عملتها من الانهيار، وهشرح لك هي بتعمل كده ليه. فيقوم البنك المركزي السعودي، ركز معايا كده، انا عندي المشكلة فين؟ عندي المشكلة اما في الريال الكتير والدولار القليل. صح؟ يبقى انا يعمل حاجة من اتنين، يقلل من عدد الريالات الموجوده في السوق يا اما ازود من عدد الدولارات. طب انا هشتغل فين يا كينج؟ انا هشتغل هنا على الدولار. طب ليه مش هشتغل في الريال يا كينج؟ هشرح لك دلوقتي ليه. ركز. يوم البنك المركزي السعودي يعمل ضخ لدولار من الخزينه الخاصه بالبنك المركزي السعودي، يوم يضخ دولار في السوق. فانا كان عندي مشكله ان الريال كتير والدولار قليل. صح؟ لا، هو اما ضخ دولار عمل توازن بين الاثنين فحافظ على السعر اللي هو 3.75 هل، يبقى 1 دولار بيساوي 3.75 هل.
طب انا لعبت في الدولار ما لعبتش في الريال ليه يا كينج؟ هشرح لك دلوقتي، ركز معايا. ده الاحتمال الاول، ان يكون السوق السعودي موجود فيه ريال كتير ودولار قليل، يوم البنك المركزي يتدخل عشان يحمي الريال. طيب ده الاحتمال ايه؟ الاحتمال بي يا كينج، الاحتمال بي ان يكون موجود في ريال قليل ودولار كتير. كارثه، ما ينفعش يحصل كده. لازما البنك المركزي السعودي يحافظ على سعر الريال قصاد الدولار 3.75. ليه لازما يحافظ؟ هشرح لك بعدين. طيب نفس الكلام، انا عندي ريال قليل ودولار كتير، البنك المركزي السعودي عايز يتدخل، هيتدخل على الدولار ولا الريال؟ ما كينج علمنا الريال مش هنتدخل عليه. ليه؟ هشرح لك دلوقتي. طب الدولار، الدولار كتير، يقوم البنك المركزي السعودي يعمل عمليه ايه؟ عمليه شراء للدولار من السوق، يقوم يقلل العدد بتاعه، يخلي الكفه متوازنه شويه. تاني في السريع، انا عندي احتمالين اتنين. الاحتمال ايه؟ ريال كتير دولار قليل، حسب قانون العرض والطلب يبقى الدولار سعره هيزيد، فما ينفعش. فالبنك المركزي السعودي يتدخل ويضخ دولار في السوق من الخزينه بتاعته، فيوازن بين عدد الريالات وعدد الدولارات، فيصبح السعر 3.75 هلل. ده الاحتمال الاول. طب ليه بيلعب في الدولار ما بيلعبش في الريال؟ هشرح لك دلوقتي. الاحتمال الثاني بي، ريال قليل دولار كتير، يقوم البنك المركزي يعمل ايه؟ يقوم يشتري دولارات من السوق عشان يحافظ على عددها متوازن مع عدد الايه؟ الريالات. حلو الكلام ده؟ ركز معايا. انت يا كينج قلت لنا حاجه غريبه من شويه. انت قلت لنا ان انا عندي، ودي بقى عايزين نفكر بقى زي الكينج، عشان انا مش عايزك تتابع الكينج. اوعى تتبع اي حد، عندك عقل. انا بحطك على الطريق بس، انما تتبعني لا. بحطك على الطريق وبديك الادوات وبقول لك فكر، انت مش عيل صغير. فلازما اقتبس من الكينج طريقه تفكيره. انا عندي معطيين في طريقه الحل، كان عندي ريال وعندي دولار، صح؟ وهنا عندي ريال وهنا عندي دولار، صح؟ الكينج قال لي ان انا هشتغل على الدولار وماليش دعوه بالريال. الله، يبقى انا كده افهم اما اجي احل اي موضوع في الدنيا لازم أنا ابص لرؤوس الاقلام بتاعته، ما هي دي اللي فيها الحل. طب اشتغلت على الدولار، طب لماذا لم اشتغل على الريال؟ ركز بقى معايا. الريال السعودي، هو ليه يا كينج البنك المركزي السعودي لما يكون الريال قليل اما يكون الريال كتير ليه ما يقللش الريال في السوق؟ وليه يا كينج لما يكون الريال قليل ما يزودوش في السوق؟ احنا ليه اصلا لعبنا على الدولار؟ ركز. لو البنك المركزي السعودي هيتدخل ويزود عدد الريالات الموجودة في السوق، يحصل حاجة اسمها تضخم وغلاء أسعار. يعني ايه يا كينج؟ أنا عندي مثلا القلم اللي في إيدي ده، أدي القلم أهو. القلم ده صحي الصبح من النوم لقى موجود في السوق مثلا 20 ريال سعودي مثلا، فيقوم القلم ده يقول لك ايه؟ في 20 ريال؟ لا يا عم، انا سعري يبقى 2 ريال عشان اتباع كده، حلو قوي، 100 100. صحينا الصبح من النوم لقينا هو نفس القلم ما حصلش زياده في الانتاج، لكن لقينا البنك المركزي السعودي ضخ في السوق فلوس كتيره جدا لدرجه ان هي وصلت الى 200 ريال سعودي موجودين في السوق. فيقوم البنك ده يحصل عليه تنافس من ال 200 ريال، ده عايز يشتري احسن، وده عايز يشتري احسن، وده عايز يشتري احسن. يوم يحصل حاجه اسمها يا جماعه منافسه، مناقصه، تضارب. الكل بيتسابق عشان ايه؟ يشتري القلم ده. فيقوم القلم ده يتبغدد ويقول لك ايه؟ انا مش هتباع الا الاعلى سعر. ده اسمه التضخم او غلاء الاسعار، فما ينفعش. حلو، ده تضخم يا كينج. اذا ما ينفعش البنك المركزي السعودي يزود من عدد الريالات والا يحصل ايه؟ تضخم وغلاء اسعار.
طب ليه يا كينج ما ينفعش البنك المركزي السعودي يسحب ريال من السوق؟ غلط. لان ده يعمل حاجه في الاقتصاد اسمها الانكماش. ايه الانكماش ده يا كينج؟ ان عدد الريالات الموجوده في السوق يكون اقل من حجم الانتاج او حجم الاقتصاد. طب ايه اللي بيحصل يا كينج؟ تخيل معايا كده، الكينج فاتح محل، ادي محل اهو، عندي بضاعه بس الناس مش معاها فلوس. البضاعه هتتعمل ايه؟ هتتخزن عندي، مش هعرف ابيعها. المورد اللي بجيب منه هتتخزن عنده هو كمان، ما انا مش هشتري منه. المورد هيخزن عنده فمش هيشتري من المصنع. المصنع بدل ما يشغل ورديتين هيشغل ورديه، هيسرع عمال، هيبقى في بطاله، يوم السوق ينكمش. وصلت؟ وصلت. يبقى انا ليه البنك المركزي السعودي بيشتغل في الدولار عشان يثبت سعر الصرف وما يشتغلش في الريال؟ لان لو اشتغل في الريال وزود من عدده يوم يحصل تضخم وغلاء اسعار. طب لو اشتغل في الريال وقلل من عدد الريال يوم يحصل الايه؟ الانكماش. حلو كده؟ ركز معايا. نستفيد من كل الكلام ده كله جمله واحده، ايه هي يا كينج؟ لازم الفلوس المحليه في اي بلد في العالم بتساوي حجم الانتاج او حجم الاقتصاد الداخلي. لو الفلوس اكتر يحصل ايه؟ تضخم. لو فلوس اقل يحصل ايه؟ انكماش. حلو كده؟ حلو. ركز معايا. نخش على تثبيت سعر العمله. كده خلصنا موضوع التضخم والانكماش ومقدمه عن التثبيت. نيجي بقى ندرس التثبيت والتعويم بشكل اكاديمي بحت، كاننا قاعدين على المصطبه مع بعض. التثبيت، كل دول العالم بتشتغل يا اما بالتثبيت يا اما بالتعويم، تمام؟ طيب التثبيت يعني ايه يا كينج؟ لسه الكينج قايل لنا ان التثبيت ده هو ان الدوله بتتدخل او البنك المركزي يتدخل علشان يحافظ على سعر الصرف. بيتدخل منين يا كينج؟ من الخزينه، من الخزنه بتاعت البنك المركزي. حلو. يا اما يشتري دولار من السوق يا اما يضخ دولار في السوق. حلو كده؟ طيب عندنا 3 اسئله هنسالهم. مين بيعمل التثبيت؟ ده السؤال 1. 2 فوائد التثبيت. 3 اضرار التثبيت. والكلام ده هيمشي مع التعويم برضه. حلو؟ حلو. ركز معايا. اول سؤال، مين الدول اللي في العالم اللي بتعمل تثبيت يا كينج؟ عنده نوعين من الدول. النوع رقم 1 البلاد التي تعتمد على الديون. رقم 2 البلاد اللي بتصدر نفط كتير زي دول الخليج. طيب البلاد اللي بتعتمد على الديون ليه يا كينج بتثبت قيمه عملتها مش بتعومها؟ لان انا النهارده كدوله لو خدت موزمبيق مثلا، لو خدت النهارده قرض ب 100 مليار دولار وكان سعر الدولار عندي مثلا يعني 10 مشنكاح، فرحت انا عومت، فالتعويم هيضعف من قيمه عملتي ضد الدولار. فبدل ما كان الواحد دولار بيساوي 10 مشنكاح هيبقى الواحد دولار بيساوي 30 مثلا مشنكاح. طب انا هاجي اسد الديون هسدها 3 اضعاف. فما ينفعش. يبقى النوع اللي المفروض يعمل تثبيت في العالم البلاد اللي تعتمد على ايه؟ على الديون. حلو كده؟ طيب 2 بلاد بتصدر نفط. يعني ايه يا كينج دي؟ يعني بلاد الخزينه اللي عندها الله اكبر الله اكبر في عين الحسود وفي عين العدو، زي دول الخليج كده، عندهم دولار كتير بسبب تصدير النفط، فيقدروا ان هم يتدخلوا كل فتره لحمايه عملتهم المحليه. يعني انت عايز تقول يا كينج ان تثبيت سعر الصرف ليه فوائد كتيره جدا لدرجه ان دول الخليج بتعمله؟ ايوه. ركز بقى معايا. كده خلاص شرحنا مين الدول اللي بتعمل كده. نيجي عند فوائد تثبيت سعر الصرف. ركز معايا. تعال كده. رقم 1 السيطرة على التضخم والمنتجات المستوردة أسعارها. يبقى رقم 1 السيطرة على
التضخم. ليه يا كينج؟ لان الدولار ده هو اقوى عمله في العالم، فهيكون ثابت ضد التقلبات العالميه والتقلبات الاقليميه والحاجات دي كلها. فالدولار عمله قويه جدا، فانا لما اعتمد على الدولار واربط قيمه عملتي بيه، الدولار كده كده قوي، فانا عملتي هتكون قويه واقدر اسيطر على التضخم، والمنتجات المستورده ما يبقاش سعرها ايه عالي. اتنين، تشجيع الاستثمار. ازاي يا كينج؟ اي رجل اعمال دلوقتي عايز يجي يستثمر في السعوديه، بيجي يحط خطه، الخطط الخمسيه والخطط العشريه، صح؟ هو عارف بعد 5 سنين هيكسب ايه، هو عارف بعد 10 سنين هنكسب ايه. هيقعد يحسب دلوقتي هخش بمليون دولار والله، هكسب 5 مليون دولار، تمام، تمام، اوكي. عكس البلاد اللي فيها تعويم، ما يقدرش اي حد يحط خطه خمسيه، لان الله اعلم ممكن يحصل تعويم امتى. 3، حمايه العمله المحليه من الانهيار زي حرب ايران. تخيل معايا كده لو دول الخليج مش عامله ربط او تثبيت لسعر الصرف بتاعها، وحصل حرب ايران، يا خبر اسود، قيمه العمله المحليه في دول الخليج هيحصل لها ايه؟ هتنهار. انما هم عشان بيتدخلوا لحمايه قيمه عملتهم فما فيش اي اشكاليه. 4، اعطاء انطباع عام لدى الشركاء الاقليميين والشركات العالميه على قوه الدوله. انت لما تكون دوله بتتدخل كل شويه علشان تثبت سعر الصرف، الشركاء الاقليميين يتدخل معاهم في شراكات ومشروعات، يقول لك الله والله السعوديه بلد، لا ده بلد ده بتثبت قيمه عملتها، لا انا اخش معاها مشروعات. قطر انا اخش معاها مشروعات، الامارات، قطر، الامارات اخش معاها مشروعات، وهكذا. بيدي انطباع عام ان انت بلد قويه اقتصاديا. وزي ما كينج فهمنا، ما هي الصوره التي يقاس بها الدول في العالم؟ الاقتصاد بس. لان العالم ده كل يوم بيعيش على الاقتصاد، لكن ممكن يوم في السنه بس يعيش على الحرب. وصلت؟ حلوه الحته دي يا كينج قوي. والله يا كينج انت عالمي. تاني، العالم عايش طول السنه على ايه؟ على الاقتصاد، لكن ممكن يعيش يومين ثلاثه كده في اضطرابات بسبب الايه؟ الحروب، بسبب الجيوش. يبقى الاقتصاد اهم. 5، في حاله زياده قوه الدولار وهو المتوقع تزداد معاه قوه العملات المحليه لدول الخليج. الدولار ده هو افضل عمله، فطبيعي ان هو هيجي له اوقات اكتر وهو فوق، فهو فوق العملات المحليه معاه. 6، منع المضاربات على العمله والغاء السوق السوداء نهائيا. انا لما اكون مثبت بايدي سعر الدولار وموفره في البنوك، مش هيبقى فيه سوق سوداء. طب هو فعلا يا كينج ما فيش سوق سوداء في السعوديه ولا في دول الخليج؟ كل دول العالم يا اخوانا فيها سوق سوداء، ولكن سوق سوداء بيختلف عن سعر البنك هلتين قرش قرشين، حاجه بسيطه جدا، حاجه لا تذكر. يبقى انا عندي كده الست فوائد للتثبيت سعر الصرف وربط عمله دول الخليج بالدولار. اخرهم ان انا بمنع الايه؟ بمنع المضاربات، وبايه؟ بقضي على السوق السوداء. طيب، اضرار تثبيت سعر العمله. 1، فقدان السيطره على السياسات النقديه. يعني ايه يا كينج؟ بأصبح انا كبنك مركزي خليجي رهينه لسياسات البنك المركزي الامريكي او الفيدرالي الامريكي. عشان كده اول ما الفيدرالي الامريكي بيجتمع وينزل سعر الفايده او يزود سعر الفايده، تلاقي خبر كده في الشريط تحت من الاعلان ان البنك المركزي مثلا السعودي، البنك المركزي الكويتي، البنك المركزي الاماراتي، البنك المركزي القطري اجتمعوا عشان يتماشوا مع سياسات البنك المركزي الايه؟ الامريكي. بيفقدوا السيطره على السياسات النقديه بتاعتهم. 2، يحدث اجهاد لخزينه الدوله، لان الدوله تتدخل بشكل مستمر عشان تحمي قيمه عملتها. فالفلوس اللي جوه دي المفروض ان انا اصرفها على التعليم والحاجات دي كلها وبقيه الحاجات بتدخل بيها، فبيحصل اجهاد. فلو ما حصلش موازنه في الامور يقوم يحصل ان انا بنزل في بعض المجالات. 3، الازمات الاقتصاديه العالميه دائما ما تؤثر على الدولار. زي ما الدولار هو اكتر حاجه تتماسك ضد التقلبات العالميه، فلو حصل ازمه عالميه زي ازمه 2008 ولا الكلام ده، الدولار بيتاثر قوي. فده برضو ممكن ياثر على قيمه العمل المحليه لدول الايه؟ الخليج. ده تثبيت. حلو. انا لو قفلت الفيديو دلوقتي المفروض جامعه ميتشيجن توجه لي شكر ان انا ببسط تلك المصطلحات الاقتصاديه بهذا التبسيط الغير مخل. طيب، كده خلصنا التثبيت. نخش على التعويم. التعويم خسرنا كتير. يعني ايه التعويم يا كينج؟
بكل سهوله وبكل بساطه. التعويم يعني البلاد بتسيب تحديد سعر الصرف للعرض والطلب بالدماغ كده. لكن في نوعين من التعويم، في تعويم حر وفي تعويم مضار. التعويم الحر ده ان انا اسيبه زي ما هو كده، وده ما حدش بيعمله. لان التعويم لو جيت سالت 99% من الناس يعني ايه تعويم، تعويم ده معناها انخفاض قيمه العمله. هو مش معناها كده، هو معناها ان انا بسيبه حر. فحر دي ما ينفعش، لان اللي بيعمل تعويم في العالم، معظم دول العالم اللي بتعمل تعويم بتعمله عشان تضعف قيمه عملتها المحليه، واشرح لك دلوقتي ليه. اذا 99% من الناس واخدين فكره عن التعويم، واحنا هنمشي على الفكره دي، ان هو بيضعف قيمه العمله، وهو فعلا كده. هنمشي عليه عشان ما نبوظش المصطلحات عند الناس. يبقى التعويم ده اهو بيحصل بقى تعويم مضار. يعني ايه تعويم مضار يا كينج؟ يعني البلاد بتعمل تعويم بس بشروط. فتيجي مثلا بلد زي الصين عامله تعويم حلو ومقلله قيمه عملتها، بس الصين ده هي ده عندها دولار الهبل. يعني لو سابت اليوان الصين والدولار للعرض والطلب، هيكون قيمه اليوان عاليه جدا، فتقوم الصين تدي المضاربين 2% فوق و2% تحت، لا يطلعوا عنهم ولا ينزلوا عنهم، ويلعبوا في الحته دي يا حبايبي. انا مثلا كصين مثبته سعر الدولار عند مثلا يعني 18 19 20 يوان، ما تطلعش فوق ولا تنزلي تحت، هو كده بس. في بلاد تانية بتسيبه حر، لكن تتدخل في اوقات معينه برضه عشان تحطه في رينج معين. خلاص. وبكده يبقى عندنا حالتين للبلاد اللي بتعمل تعويم مضار. بلاد زي الصين بتدي رقم معين وتدي له 2% فوق و2% تحت عشان هي عايزه العمله بتاعتها ضعيفه، وهشرح دلوقتي ليه. وبلاد تانية بتحط رينج معين وتتدخل في اوقات معينه. يبقى احنا كده عندنا فيما يخص التعويم نفس الثلاث اسئله بتوع التثبيت. مين بيعمل كده؟ الفوائد، الاضرار. تمام. تمام. مين بيعمل كده يا كينج؟ مين بيعمل تعويم يا كينج؟ مين البلاد اللي في العالم اللي متاح ليها تعمل تعويم؟ اوبا، ركز كده. هي البلاد اللي عندها طاقة إنتاجية كبيرة جدا تسمح بالتصدير. بروز بروز يلا، بروز عشان ما تتوهش مني. ركز معايا. التصدير، ايه علاقة التصدير بالتعويم يا كينج؟ احنا اتفقنا بقى التعويم يعني ايه؟ يعني تقليل قيمة العملة، خفض قيمة العملة حسب ما الناس كلها فاهمة. يعني خفض قيمة العملة المحلية لأي بلد بيخلق حاجة اسمها عملة ضعيفة. العملة الضعيفة ده هي أما تيجي تحولها للدولار يديك منتج رخيص. القلم ده لو مصنوع في بلد معومة قيمة عملتها، فما تيجي تحول القلم ده قيمته من العملة المحلية للدولار يديك فلوس زهيدة جدا بالدولار. فالعالم كله يتصل بالكينج، قال له يا كينج بعت لنا القلم بتاعك، لان انت ككينج انا عامل في مملكتي تعويم، فبعت لنا يا كينج الحاجات دي من عندك لو سمحت، لان سعرها رخيص، وطالما هتمشي على اللي هي الحاجات بتاعت الكفاءه والجوده الكلام ده كله انا محتاجها. يبقى هيحصل بسبب التعويم ضغط على الانتاج. يبقى انا لازما كدوله بعمل تعويم، موزمبيق، تنزانيا، اي بلد، لازما يكون عندي ايه يا كينج؟ طاقه انتاجيه عاليه جدا تسمح بالتصدير. ركز بقى معايا علشان هندي مثالين على بلد عاملين تعويم، بس بلد فيهم ناجحه وبلد فيهم مش ناجحه. هنعرف دي ناجحه ليه ودي مش ناجحه ليه. هنروح بعيد ليه يا كينج؟ عندنا الصين وعندنا موزمبيق. ركز معايا. تيجي بلد زي الصين، تشاينا. ركز في الحته دي لان الحته دي هي اللي هتفهمك ما معنى التعويم كله. تيجي بلد زي الصين، الصين عامله تعويم او خفض لقيمه اليوان الصيني. ليه عامله كده؟ علشان تصدر،
لان عمله ضعيفه يدي منتجات بالدولار ضعيفه، العالم كله يحتاجها. تمام تمام. فتيجي الصين، الصين ده اهي الكينج قال لنا، لسه قايل لنا دلوقتي ان مفيش اي بلد في العالم ينفع تعمل تعويم الا اذا كان عندها طاقه انتاجيه عاليه. صح يا كينج؟ يعني ايه يا كينج؟ عندنا الصين، الصين لان عندها طاقه انتاجيه عاليه فبتنتج انتاجين. الانتاج الاول اسمه انتاج الاستهلاك المحلي، وفي انتاج تاني اسمه انتاج التصدير. ركز معايا. جت الصين عومت قيمه عملتها، يعني هيحصل ضغط على انتاج البلد دي، بس الصين ناصحه ما عومتش الا وهي عندها انتاجين، انتاج للاستهلاك المحلي وانتاج للتصدير. فلما دول العالم تطلب من الصين حاجه عشان هي قيمه عملتها ضعيفه ومنتجاتها رخيصه، تقوم الصين تصدر لهم من انتاج التصدير. صدر، لكن ما تجيش ناحيه انتاج الاستهلاك المحلي. فلو المواطن في الصين اخذ 5000 يوان صيني، يا لهوي يا كينج ده رقم قليل جدا. لا مش رقم قليل. ليه؟ لان انتاج الاستهلاك المحلي محدش جه جنبه، والصين بتنتج داخليا كتير جدا. فال 5000 دول حسب قانون العرض والطلب ليهم حاجه اسمها قوه شرائيه عاليه، ينزل بيهم المواطن الصيني السوق يجيب كل مستلزماته لانها موجوده بكثره ورخيصه لانها كتير. فال 5000 ليهم قيمه شرائيه عاليه داخل الصين. حلو حلو. دي الصين. جت بلد تانية زي مثلا موزمبيق مثلا، تنزانيا، ليتوانيا، بنجلاديش، اي بلد من البلاد دي جت تحب تقلد الصين وتعمل تعويم. الكينج لسه معلمنا دلوقتي ان التعويم ده اهو بيخفض من قيمه العمله، فيدي لمنتجات البلد دي قيمه تنافسيه في الاسواق العالميه لان سعرها رخيصه، فالعالم كله يطلبها. صح صح. بس الصين دي بلد ذكيه، عندها انتاجين، انتاج يكفي للاستهلاك المحلي محدش بيجي جنبه، وانتاج للتصدير. فلما يحصل ضغط على انتاج التصدير والمواطن ياخد 5000 يوان صيني بينزل بيهم السوق يكفوه 100 100 ويحوش وزي الفل، لان انتاج الاستهلاك المحلي ما جاش ناحيته. لكن موزمبيق وتنزانيا وليتوانيا والبلاد دي ما عندهمش غير انتاج واحد بس، انتاج الاستهلاك المحلي. فجت البلاد دي عملت تعويم، فحصل ضغط على انتاج الاستهلاك المحلي لان هو رخيص بالنسبه للعالم، فالعالم كله بيطلبه. قالوا ابعتوا لنا منتجات من عندكم يا موزمبيق لانها رخيصه. فموزمبيق وتنزانيا وليتوانيا راحوا قاسمين انتاج الاستهلاك المحلي ده للنص، مخلين نصه داخل موزمبيق والنص التاني مصدرينه للتصدير. فالمواطن في موزمبيق ياخد 5000 ماشنكاح موزمبيقي، هم 5000 يوان صيني، لكن المعلم ده يجي ينزل بيهم السوق يلاقي نص الانتاج بس اللي موجود، لان الانتاج التاني راح فين؟ اتصدر. فال 5000 حسب قانون العرض والطلب لما ينزل ويلاقي نص البضاعه بس حسب قانون العرض والطلب يوم يحصل التضخم او غلاء الاسعار، منتجات قليله وفلوس كتيره. عكس الصين، الصين فوق اهي، الصين منتجات كتيره وفلوس قليله، فال 5000 يوان صيني لهم قوه شرائيه عاليه. لكن في موزمبيق او بنجلاديش او البلاد ديت لما تم تصدير نص الانتاج بتاع الاستهلاك المحلي بقى في نص البضاعه بس اللي في السوق، فال 5000 تنزل يوم يحصل تضخم او تنافس على شراء الاشياء زي ما لسه ما شرح لك من شويه، فلوس كتيره ومنتجات قليله. يقوم ال 5000 ماشنكاح موزمبيقي لهم قوه شرائيه ضعيفه. تقعد تسمع في الاعلان والمحللين الاقتصاديين يقول لك البلد الفلانيه العمله بتاعتها قوه الشرائيه ضعيفه والقوه الشرائيه عاليه والقوه الشرائيه مش عارف ايه.
ايه يعني القوه الشرائيه دي؟ الكينج شرحها لك. يبقى القوه الشرائيه ليها علاقه بالايه؟ بالتضخم. الفلوس يكون ليها قوه شرائيه عاليه لما يكون عدد المنتجات في السوق كتير. الفلوس يكون ليها قوه شرائيه قليله لما الفلوس تكون كتيره مع الناس والبضائع قليله. قليله ليه يا كينج؟ ما تصدرت. عشان كده الناس اللي في موزمبيق وفي تنزانيا وفي ليتوانيا والبلاد دي ما بينزلوا السوق عشان يدوروا على المنتجات الحيويه زي الدواء والحاجات التانيه، ما بيلاقوهاش. ليه؟ سافرت. طب لو لقوها يلاقوها بسعر غالي. ليه؟ عشان التضخم. خلاص اتفقنا؟ ماشي. نيجي بقى لاخر الفيديو، فوائد التعويم. واحد، اول فايده من فوائد التعليم يا اخوانا القضاء على السوق السوداء. اي بلد في العالم بيحصل فيها هزه ما بين الدولار وقيمه العمله المحليه بيكون فيها سوقين، سوق مركزي اللي هو في البنوك وسوق في السوق السوداء. السوق السوداء بتزدهر لان ما فيش دولارات، فانت ما بتعوم وتوصل السعر بتاعك لسعر السوق السوداء بتقضي عليه، ما بيكونش ليها لازمه. اثنين، زياده الصادرات، وهو ده الهدف الوحيد والاساسي بتاع التعويم، انك تزود صادراتك. ولكن نخلي بالنا ان انا ما ينفعش ازود صادراتي وانا ما عنديش انتاج كفايه. ما ينفعش اعوم وانا ما عنديش انتاج كفايه. ثلاثة، جذب استثمارات. بس يا كينج انت لسه قايل لنا من شويه ان التثبيت بيعمل جذب استثمارات. بس جذب الاستثمارات اللي هنا غير اللي هناك. اللي هناك عشان بتاع الخطط الخمسيه واعرف اكسب ايه بعد 10 سنين و20 سنه. طب اللي هنا يا كينج لضعف قيمه العمله، بالتالي ضعف الرواتب، بالتالي ضعف قيمه المواد الخام. وصلت؟ 4، تخفيف الضغط على احتياط البنك المركزي. عكس المشكله بتاعت التثبيت. بتاع التثبيت بيعمل ايه؟ بيعمل اجهاد للبنك المركزي للخزينه بتاعته. هنا في التعويم بتعمل تخفيف للضغط لانك بتصدر كتير قوي. تمام؟ طيب، اضرار التعويم، ركز معايا. 1، ارتفاع التضخم. لو انت بلد بتعمل تعويم زي تنزانيا وموزمبيق وما عندكش انتاج كفايه، تضخم عالي، سلع مستورده عاليه. 2، تراجع في القوه الشرائيه للعمله المحليه. كينج لسه شرحها دلوقتي. لانك لما بتصدر نص الانتاج وبيبقى نص حسب قانون العرض والطلب، القوه الشرائيه للعمله المحليه بيحصل لها ايه؟ بتنخفض. 3، سوق متقلب وعدم استقرار، كل يومين بسعر، كل اي حاجه تحصل في العالم تاثر عليك في تنزانيا وموزمبيق والبلاد دي، لان عملتك مش قويه، مش مثبته، ومش بيدعمها انتاج داخلي كفايه. 4، الكينج لسه قايل لنا من شويه ان انا البلاد اللي بتعمل تثبيت هي البلاد اللي بتعتمد على الديون. لان انا لو عومت وانا عليا، وانا مثلا يعني وانا جايب قرض ب 100 مليار دولار، لازم اعوم. ليه لازم اعوم؟ عشان انا لو لازم اثبت، انا اسف، عشان انا لو عومت ال 100 مليار دولار دول انا مستلفهم وقيمه الدولار عندي بيساوي 10 ماشنكايح. لو عملت تعويم واصبحت قيمه الواحد دولار بتساوي 30 ماشنكايح، يبقى انا كده عشان اسد ال 100 مليار دولار محتاج 3 اضعاف ماشنكاح. حلو الماشنكاح ده يا كينج. وصلت؟ التثبيت والتعويم سياسات نقديه بيتبعها العالم كله. في بلاد بتتبع التثبيت زي دول الخليج وشرحنا ليه، وفي بلاد بتتبع التعويم زي الصين وبلاد تانية. لكن ما ينفعش اي بلد تعمل تعويم الا اذا كانت بلد تنتج بشراهه. ارجوكم لو سمحتم، انا عارف ان انا طاغي زياده عن اللزوم، الكاريزما طاغيه والشرح طاغي، كل حاجه طاغيه. ارجوكم ما تسقفوليش. ارجوكم لا تصفقوا للكينج. وابعتوا لي لو سمحتم الناس اللي كمل الفيديو النهايه تبعت لي في الدي ام عشان ابعت لهم الشهادات المطبوعه ان هم كده خلاص بقوا بروفيسورات، كل حاجه خلاص عرفوها في الاقتصاد وكل حاجه تمام. اي حد يجي يقول لك حاجه اديله في عينيه على طول. خلاص
اتفقنا؟ اخر امل للبشريه ان مورو اونو كينج الناس كينج العالم. اقتصاد شغال، سياسه شغال، جيمنج شغال، كوره شغال، رياضه شغال، ايه، سيكولوجيا شغال، علم نفس شغال، مشاكل شغال، اللهم صل على النبي. اخر امل للبشريه عن جداره، عن جداره واستحقاق.